اسمي علي الحداد، أخصائي تغذية علاجية، وتعال أقول لك عن فائدة أوراق الجوافة. وايد ناس ما يعرفون أن أوراق الجوافة لها مفعول علاجي نار ممتاز جدا، خصوصا للناس اللي تعاني من الكحة، اللي عندها أيضا لوز، وأيضا الناس اللي تعاني من الكحة مع بلغم، البلغم هذا المزعج. طيب شلون طريقة عمل أوراق الجوافة؟ أول خطوة اغسلها جيدا، تالي ناخذها ونحطها بماء حار أو تنقعها بماء حار المدة 20 دقيقة، بالضبط 20 دقيقة. عقب ما تنقعها وتخليها بالماء الحار تغلي، تخليها عندك درجة حرارة الغرفة أقل شيء 10 دقائق، وتشرب بهذا المشروب. هو بس أوراق جوافة، ترى خالي يعني أوراق جوافة، بتحليه بعسل ما في مانع، العسل أيضا مفيد حق البلغم وحق الكح، فتقدر تحليه عشان تقدر تستطعمه، مع أنه ترى الطعم ما في شيء يعني مو مزعج. تحليه بعسل وتشرب من هذا الخليط أو هذا المشروب، نقدر نقول مرتين إلى 3 باليوم، وسلم لي على الكحة وسلم لي على البلغم، وبس والله.